اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فعفوت فلك الحمد، بسطت يدك فأعطيت فلك الحمد. ربنا وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطية وأهناها. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتشفي السقيم، تغفر الذنب العظيم، وأنت الرؤوف الرحيم. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، ولا شكرناك حق شكرك، ولا قدرناك حق قدرك. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربنا، لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء بنعمتك علينا، نبوء بذنوبنا، فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، ونسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا، وآمر روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. اللهم إنا نعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ألزم قلوبنا حفظ كتابك وتلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارزقنا من الفهم عنك وعن رسولك صلى الله عليه وسلم ما يبلغنا درجة الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير، مغاليق للشر في كل مكان. يا حي يا قيوم، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض ديوننا، واشف مرضانا، واغفر لموتانا وموتى المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحمي حوزة الدين. اللهم انصر إخواننا الموحدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا الموحدين في كل مكان. اللهم يا جابر السماوات والأرض، أجبر قلوبنا جبرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك،
أجبر قلوبنا وقلوب المسلمين جبرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا لكل ما تحب وترضى، ووفق ولي أمرنا لكل ما تحب وترضى، وكن له عونا في كل ما أهمه، واجمع به كلمة الأمة، وانصر به الكتاب والسنة يا ذا الفضل والمنة، ووفقه ونائبيه وأعوانه لكل ما فيه صلاح البلاد والعباد، ولكل ما فيه نصر وعز وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم أصلح نساءنا وأولادنا وشبابنا وفتياتنا. اللهم أرنا وإياهم الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا وإياهم الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.